نسمة استني يا نسمة، انا بحبك يا نسمة. يا نسمة استني، تعالي يا نسمة، وقف واسمعيني، وقف واسمعيني. بعد عني يا همام، ما عايزاش فضايح، الصوت بيصرف الخلا. يبقى وقف واسمعيني. عايز تقول لي ايه؟ هتقول لي ايه غير انك بتحبني؟ عايز اقول لك، عايز اقول لك اني بحبك، بحبك يا نسمة ورايدك، وعايز اتجوزك. لو حرمتيني من مقابلتك الدنيا كلها هتغشلك في عيني، ويمكن اموت يا نسمة، اموت. وانا قاعدة في بيت ابويا يا همام، وهو وافق على اول عريس يخبط على باب بيتنا. لو ابويا وافق عليه، لو حبيت تيجي اهلا وسهلا، حبيت تسمع كلام عمك انت حر. خلاص غشله جت وقفلت. يا مرارك يا همام، يا مرارك يا همام. سمعتم اللي انا سمعته ولا انا هنحلم؟ معقوله دي بنت كبرنا عشقه همام ولد بنداري؟ والله لا افضحك يا وجيده في بيتك، كيف ما كنتي هتفضحيني؟ عيب يا بهيه، وتشمتي فينا العادي، عيب. امال استورها؟ هو بعد الفضيحه دي حد من العيله يرضى يجوزها حد من عياله؟ ولا يرضي ربنا اننا نسكت على اللي شفناه وسمعناه؟ انا هروح لامها، هقول لها على كل حاجه سمعتها، وهقول لكل الخلق، ولازم افضحها زي ما فضحتنا زمان. يا مري، نسيت اجيب البطاطس والطماطم لامي، هرجع تاني. راح فين يا نسمه؟ نسيتي حاجه حدا الارض راح تجيبيها؟ راح اجيب شويه بطاطس وطماطم لامي، ينوبك سوا بتيجي معايا؟ لا روحي انت، انا ورايا مصلحه للعيله رايحه اقضيها. يا بنت الكبير اللي مشرفنا. قصدها هادي، عرفت منين اني كنت احد الارض؟ لاحظني تكون شافتني مع همام. خبر ايه يا امه؟ فيه كنت فين يا بنت؟ ترى ايه يا امه؟ كنت بجمع البطاطس والطماطم من الغيط، شوفيها الطينه اهي. وبتجمعي بدون نص يوم؟ اصلا يا امه انت لما... ايه اللي صابك يا بنت الكبير؟ ما احنا شفنا كل حاجه. قطع لساني اللي جبت انت. اياكي تنكري، انا شفتك بعيني مع همام، وسمعت حديثكم جوداني، وكل الناس دول شافوكي. ما انت يا عظمه، ده كان بيسالني عن اخوي ملاح. الله يا بنت كدابه، فظ وشك، شوفوا البجاحه يا اولاد. بجاحه في عينك يا بهيم. يا فجره، بجاحه في عينك يا فجره. انا بنت حسن الكبير واخت ملاح، وعايز تقدر يمس كلمه يلا يا بنت تتجمعي على البيت. يلا لما يجي ابوكي وعمك هم اللي هيتجمعوا معاكي. عشقاه عشقاه يا ناس عشقاه، كلكم شفتوا صح؟ ايوه شفتوا، كلكم شفتوا الخاتيه. يا فجره يا فجره، تنوح على ايه؟ ما خلاص يا بنت بطني، البينه بانت والعار اتحط على راس ابوكي، وهنتعايروا بيك العمر كله. حرام عليكم يا امي، والله العظيم شريفة، والله العظيم شريفة. ما تبقيش انت والزمن عليا. وفين الشرف يا بنت في اللي انت عملتيه؟ وانت برمكتي شرفنا في حضن ابن البنداري. والله العظيم حرام، ده ظلم يا امي، ظلم. حرمت عليك عشتك. خلاص خليكي مرمية هني، ولو كان ليك عمر وطلع عليك النهار، مش هتلاقي غير ليل القبر اللي ملوش اخر. وادعي ربنا انه ما يطلع عليك النهار. ليه يما؟ ايه يما كده؟ انا مش بنتكم. مش حرام عليك انت تعيشينا طول العمر مذلولين، وتخلي ابوكي كبير النجع يطاطي راسها؟ منك لله يا بعيده، ملعون البطن اللي شالتك. يا رب يا رب يا رب. مجنون انت ولا عقلك راح؟ كيف تقول عن روحك انك انت اللي قابلتها في الطريق وقلت تحدث معاها؟ ما هي دي الحقيقه يا بوي، نسمه ملهاش ذنب، وانا لو ما اعترفتش على روحي هيقتلوها. يا ولد اخوي، ما انت لو اعترفت على روحك هيقتلوك انت. بقولكم ايه، تعالوا تحدثوا جوا عشان نسوان ما يسمعوناش. هيشيلوك العيب يا ولدي، ويقول عليك قليل الحياه، وحتوقع العيلتين ببعضيهم. يا ابوي انا اهون علي القتل، ولا اني اوسخ ثوبها نظيف واقول انها جاتني برجليها؟ ما دام هي دي الحقيقه ما تقولهاش ليه، ونفوتهم، نفوتهم يربوا بنتهم كيف ما هم عايزين. هيقتلوها، هيقتلوها يا ابوي. نسمه ما تستحقش القتل يا ابوي.
أنا بصراحة أنا بصراحة بحبها، بحبها من وإحنا صغيرين. أيوة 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 أيوة، عشان كده كنت بتحرضني في المجلس إن أطلبها لك وتقول لي إني بورط أبوها. أتريك بتورطني أنا؟ وفيها إيه يا عمي؟ فيها إيه لما تجوزوها لي؟ بعد اللي حصل ده مش ممكن تتجوزها. حسان لو وافق يتجوزها لك يبقى بيعترف على بنته إنها خاطية، ودي حلها القتل مش الجواز. يعني كده كده لازم يقتلوها؟ ولما يقتلوها مش هيدوروا على اللي غواها عشان يقتلوه؟ يبقى اكرم لي ان انا موت وانا فايت سمعتها نظيفة. انا هروح لحسان اقول له البت اللي مطصون الشرف هتستاهل اللي اجرالها، والراجل معلش يلوم. لا يا عمي لا يا عمي، كده كده يقتلوها. احب على قدك يا عمي، احب على قدك، بلاش. وقف يا دياب وقف، كلامك دي مش هيحل المشكلة، مش هيحل المشكلة. أنا لقيت الحل اللي رايح الكل. أنا هروح لهم بنفسي وأعزمهم على فرح همام. فرح مين؟ الأسبوع ده حجوزك جميلة بتعبك سعدون، والحياة بقى من الميت. أنا كبير العيلة وشفت كده. بتساعدون الله يرحمه ما فيهوش راجل، وبته ومرته محتاجين راجل وسطيهم بس بالحلال يوفر لهم القوت والأمان. عشان كده حجوزك جميلة وفك الحداد. يا سلام يا ولد أبوي على مخك الكبير. بكده عاد هم ملهمش عين يتهمونا ونبقى نفينا الحديث الماسخ ده عنك. بقول لك ايه، اذا سألوك يعني عن وقفتك معاها في الغيط قول لهم كنت بسألها على اخوها مناع اذا كان موجود ولا لا. ليه؟ ليه؟ عشان اعزمه على فرحي ويتفضل مشكل. يا بوي بالبساطة دي؟ ماشي، عشان سمعتها انا هوافق، بس بشرط تتأجل دخلتي لغاية ما اطمن على نسمة، مشان اتجوز وهي تنقتل. معناته ايه الكلام ده يا بن داري؟ معناته واضح لكل اللي يفهم في الناجح، مش حاجة وحشة بين ولدي وبنتك لا سمح الله. لا دي كلام حريم وكاد نسى، وحضورك فرح ولدي هيقطع كل لسان. ده ايه الحديث الماسخ ده؟ فوق يا بن داري فوق. يعني ولدك يشغل بيتنا ويسوق سمعتها وعايزنا بعد كده نطرمخه على الموضوع؟ لا والأكادة، جاي بكل بجاحة عايزنا نحضر جوازته. ده ايه ده؟ بطل الحمقة دي يا ناجي، بلاها بلاش. انا زي ما قلت عيلين صغيرين متربيهم مع بعضيهم وبتحدثوا مع بعضيهم، ما فيش سوء نية لا سمح الله. انا لما شفت نسمة في الارض قلت اسألها على مناع صفر ولا لسه، كنت عايز امسك فيه يحضر فرحي. ما هو صاحبي انتوا كلكم عارفين. وبعدين موضوع جواز همام من جميلة ده موضوع قديم ومعروف قبل الكلام العفش ده ما يتقال. احنا حدانا ولا يا حسان؟ ولا قاعدين من غير راجل؟ بيت ود عمي سعدون الله يرحمه الله يرحمه، عشان كده انا بدرت بجوازه من جميلة. ويرضي ربنا ان ولدكم يتجوز الايام دي والدنيا مولعة. الكلام على بيتي على كل لسان. اللي كلامه عن بيتك بالباطل احنا نجيبهم وسط النجم ونقطع لسانهم ونفض السيرة دي. لا يا بن داري، نقطع لسانهم بقعدة عرب ونجيبهم يشهدوا باللي شافوه واللي سمعوه، والحكم اللي حيطلع يتنفذ حتى لو كان بقتل بيتي.
وولدك. لا لا يا حساد، المحكمة دي ما تلزمنيش، أنا ما ضيعش دم ولدي قصاد دم بنتك. مش ولادكم اللي طلعت منه العيبة وتعدى الأصول؟ يا عم ناجي، أنا قدامكم أهو مستعد أقول قدام كل الناس إني نسمع كيف أختي زينة وإنها أشرف بالشرف. صدقني حسان، حضورك فرح ولدي هو الحل ونخلص من موال العفش ده. مبارك يا همام، بس يا خسارة مش هقدر أحضر فرحك، عندي أحداث. لا يا عم حسان، حرام عليكم تقتلوا نسمة. نسمة ما تستحقش القتل، اقتلونا أنا لو عايزين، لكن نسمة نسمة شريفة، واحلف على كده بكتاب الله لا يلزمناش حلفانك ده. نزل سلاحك يا ناجي، دول مهما كان ضيوفنا. انا عارف نيتك يا حسان، لكن قسما بالله لو شعرت بست من ولدي لولع في النجع كله. يلا يا همام، يلا يلا.